خلونا نحكي عن الجانب المظلم من النظارات الذكية. طبعا مو هدول بل اللي أعلن عنهم مارك بميتا كونكت. This is Meta Ray-Ban display. I've just been hands-on with Meta's new $799 The brand new Ray-Ban Meta display. Ray-Ban These are the display Meta Ray-Ban glasses. display glasses. Meta. ليش أنت كثير متشائم؟ أنا مو متشائم، بس موضوع هذا الفيديو عن الجانب المظلم. لو بدنا نحكي عن الجانب إنه قديش التكنولوجيا حتسهل حياتنا، فبنحكي عن هذا الموضوع بفيديو مستقل ممكن. وصراحة هو مجرد فاتحين هيك سالفة، عرفت؟ أسئلة تدعو إلى التفكر إنه لوين رايحين فعلا، لأنه حكيت بهالموضوع مع كم واحد من الناس وفكرنا فيه هيك شوي، ففعلا كان في لحظة صمت اللي يعني نحاول نتخيل سيناريوهات مظلمة شوي حتصير بالمستقبل، فقلت ليش ما اعمل عنها مقطع ونناقش هاي المواضيع. ممكن انتم يكون عندكم توقعات وسيناريوهات حتصير بسبب الاشياء هاي اللي جايه على الطريق. مارك بمؤتمر ميتا كونكت اعلن عن نظارة ميتا راي بان ديسبلاي، طبعا بغض النظر انه علقت اكثر من مرة معهم وفي كم فيتشر فرشوا. Okay. I don't know what to tell you guys. All right. بس الاوفرول كانت بلاك ميرور حرفيا. فكرة النظارة من اسمها يعني ديسبلاي، شاشة موجودة على نظارة كيف ايرون مان، اشبه بواجهة ايرون مان، كيف تطلع وبتعطيه داتا ومعلومات وسكانينج وما سكانينج واي اي وكذا. هاي هي الديسبلاي، راي بان ديسبلاي تبع ميتا. فيها سبيكرز، فيها اي اي، فيها مايكروفونات وشفافه، انت عم تشوف طبيعي. فهي فكره انه اكثر تكنولوجيا ممكن تحطها باصغر نظاره الى يومك هذا موجوده بهي النظاره. ومثل ما قلنا لو بدنا نحكي عن فوائدها، ففوائدها كثيره، بس نحن هذا المقطع بالتحديد عاملينه بشان الجانب المظلم، مشان نتفكر شوي، نحاول نتخيل المستقبل المظلم. طبعا انت لما تحكي عن ميتا عم تحكي عن انه خصوصيه، وهذا الشيء كانوا عم يعملوه من خلال تطبيقاتهم على الجوال او الفي ار هيدسيتس اللي عملوها. فما بالك عم تحكي عن نظاره فيها كاميرا، فيها مايكات، وفيها الاسواره اللي عم تقرا حرفيا حركات ايدك. كميه الداتا اللي ممكن تطلع من هي الاشياء مو طبيعيه. بمجرد انك طلعت على شغله هيك لاكثر من 3 ثواني، خلينا نقول هيك، ضليت عم تطلع تتمعن فيها، احتمال بعدين يطلع لك اد عنها جوا النظاره. احيانا بنفكر بشغله وبنفتح اي تطبيق من تطبيقات التواصل الاجتماعي، بنلاقي الشغله اللي عم نفكر فيها اعلان قدامنا. فما بالك انت لما تحط نظاره 24 ساعه على عيونك ومن متى. وهذا الشيء بينقلنا للجانب المظلم الثاني، انه احتمال حياتنا تصير عباره عن ادز، سكيب اد، تخطى الاعلان. تخيل انت حاط نظاره ماشي، بيجي بدي اقابلك، قبل ما اقابلك يطلع لي اعلان هيك بنص وشي، واذا بدك تشيل الاعلانات تماما لازم تشترك. جي يعني انا اعتقد هي الشغله لحالها خلص الفيديو كامل هيك، خلص هذا كافي، جانب مظلم كامل فيديو، خلص وصلت الفكره. خلينا نحكي عن نقطه ثانيه. اوكي تمام، هن بالمؤتمر اعلنوا عن ميزه جديده حتجي، وهي فكره اسمها conversation focus. يعني ببساطه انت عم تحكي مع واحد وحواليك كثير ازعاج. Hey Meta, start conversation focus. Starting conversation focus. Okay, go on. As soon as the camera comes up, Yeah. I start to have this like serious Deer in headlight. فببساطه اللي بيصير انه صوت الشخص اللي قدامك بتصير تسمعه من خلال مايكات النظاره عن طريق السبيكر اللي محطوطين بايدك، اللي عم يعطوك سراوندينج فويس. فانت هيك بصير صوته واضح جدا الزلمه اللي قدامك، واي شيء حواليك بصير له نويز كانسليشن. طيب ميزه حلوه، يعني اول شيء ما عاد تصير اسمع صوتك الحقيقي، حصير اسمع صوتك مسجل وانت واقف قدامي. ثاني شيء نحن حاليا عم نعمل conversation focus. طب ماذا لو مثلا بعدين هذا فتح لنا باب conversation ميوت؟ اعمل لك ميوت، خلاص ما بدي اسمع صوتك، بروح صوتك. المهم طبعا بلاك ميرور حكوا عن هالموضوع من قبل، مثلوه بطريقه مظلمه جدا. نفس الشيء موضوع الرؤيه. فانت هلا بما انه صار في شاشه بنص وجهك، فشو احتمال اني انا اصلا اعمل بلور لوجه شخص معين، اعمل له هيك تغبيش، عرفت؟ اعمل لك بلوك على الواقع، حاط هيك النظارات الذكيه، امشي من قدامك انا لاني عامل لك بلوك، ما اشوف وجهك، شوفوا هيك، ما بشوف وجهك اصلا. واو، تخيل معي يا عزيزي المشاهد. اكتب لي بالتعليقات شو في اشياء تانية مظلمة ممكن بهذا المجال بالتحديد. هذا هيك فكرة انه انت ممكن تعمل ميوت لواحد، تغبش صورة واحد. يعني ممكن اصلا يصير موضوع كيف هيك، انا عندي انستغرام، انت عندك انستغرام، وكل واحد كاتب بايو، كاتب اسمه، كاتب شو تخصصه، شو كذا. ماذا لو انه كل واحد بيحط هي النظارات بيدخل معلوماته، فحرفيا انا بصير بمر جنب الاشخاص وهيك بيطلع لي عليهم البايو تبعه، كاني فاتح حسابه بالانستغرام، بس هو قدامي هيك، هو هيك مارق قدامي، بيطلع لي اسمه، بيطلع لي البايو تبعه، شو بيشتغل، شو بيعمل،
ممكن اعمل له فولو ممكن ما اعمل له فولو، وبقدر مثلا اشوف عدد الفولورز تبعه على الواقع، عرفت لانه انا قابلتك عجبتني فعملت لك فولو او عملت لك لايك، فعدد اللايكات اللي عملت لك اياها لانك تعاملت معي معامله كويسه بيصير بينعرض لكل الناس، فبصير مثل كانه عم نعمل ريفيو لكل شخص بالواقع. فانت مريت من جنبي انت نجمه ونص. اللي بعد بتصير بس بصاحب الناس اللي عنده فولو كتير ولايكات كتير، بتصير بتمشي بتشحد لايكات. فكرة وجود رصيد اجتماعي أصلا، وإنه تعمل لي لايك لأني تعاملت معك كويس، لأنه عجبتك تعمل لي لايك، فأنا بزيد رصيدي الاجتماعي، فهذا الشيء بيزيد من سهولة حياتي. رايحين لبلاك ميرور نحن الخصوصية، بس هالمرة مو خصوصية بس من ناحية متى، خصوصية من ناحية كل شخص على حدة. يعني تخيل أنت في كاميرا عم صورك وأنت مالك دريان إني أنا عم صورك. يعني عادة بالجوال أنت حتضطر تشيل جوالك تفتح الكاميرا توجه على الشخص وتصور، فحيبان انك عم تصور، فحيجي يعمل معك مشكله. ما هيك نحن عم نسهل وضع الكاميرا بالنظارات بشكل دائم، فببساطه انت ممكن تكون عم تصور وما حدا داري انك انت عم تصور. ومثل مع اي تكنولوجيا تانية عم نشهد فكره انه نحن يعني التكنولوجيا بتبدا بحجم ضخم، بعدين بنحاول نصغر تكنولوجيا تزداد ميزاتها لكن يصغر حجمها وسهوله استخدامها. فمثل ما قدروا يعملوا اصغر نظاره سهوله استخدامها ولبسها وحطوا فيها هالكميه من التكنولوجيا، تطورها بما انه هي لسه البدايه، يعني احنا عم نحكي ما فينا نستبعد انه يوم من الايام تصير عدسات لاصقه. جانب اخر الادمان، والادمان هذا اللي حيؤدي لعدم تركيز. يعني نحن اليوم تخيل يعني مثل ما في هيك فيديوهات سلايم وفيديوهات GTA سيارة عم تتكسر جنب فيديو تعليمي مشان انت تشوف الفيديو التعليمي عشان تركز، هيك اللي بدك شيء يكون رش بنفس الوقت. عرفت تشوف، تخيل انت ماشي وحاطط هيك، حاط لك هون على جنب على الشاشة اللي بالنظارة تبعك حاطط لك فيديو هيك بس مشان التركيز. فانا واقف عم حكيك وعم بطلع على الفيديو بس مشان اركز معك، عرفت؟ مثل سبليت سكرين اللي بيطلع لك بالريلز، نفس الشيء. حتى لي يا اخي شو هالموضوع الصعب هذا، يعني حشيل النظاره وخلص او ما حاشتريها اصلا. يعني شيل جوالك، ما فيك تشيل جوال. Stop acting like you know the way ahead, like you know the rules. There are no rules, man. We're lost. No, man.